يعطيك العافية اختي. شلونك؟ اهلا. شو اخبارك؟ تمام. ما شاء الله تبارك الرحمن، كأنك حصان بحر. كر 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 كر، دمك خفيف. زين، انت شاريه ورد حق الانعار رفيجك؟ شاريه ورد حق، لا تمدين الورد على المايك. لا. شاريه الورد حق الانعار رفيجك؟ لا. زين، ودي اشوفك بدون مكياج. كروكس؟ ايه. كروكس؟ ايه. زين، خليني اشوفك بدون مكياج. وانت منو تشوفني من غير مكياج؟ ماي هذا حقك؟ ايه، تفضل اشرب. عندك من هذا ابيض؟ ايه، في منه. يا خرا، شنو هذا؟ شنو هذا؟ التشفيت ياهل؟ شنو هالمسخره؟ خلاص ما والله. شكرا ماركة كروكس، طلعوا لنا هالشكل. زين، نبيع ولا ما نبيع؟ صدق والله، نبيع ولا ما نبيع؟ بيع. شكرا شكرا كروكس. السلام عليكم، يعطيكم العافية، مساكم. شنو هالمسخرة؟ شنو هالشعور الخرا؟ يا الربع، خنين ابو ريحه خنينه. يعطيك العافية، شلونك؟ طيب ان شاء الله. الحمد لله. زين، شنو، ليش مربي شعرك كذي؟ وين شك؟ خنين يا ابو ريحه خنينه. تسولف عدل، سولف عدل، شو تسولف انت؟ سولف عدل. شو قهوة؟ نبيع ولا ما نبيع؟ ذي يا عمي ذي. نبيع ولا ما نبيع؟ بيع يبا بيع. لا، مو بيع. بيع. على راسي يا الخنين. يا بعد قلبي يا خليل. يا الربع، ترى صدق خنين.